अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ कारी मोहम्मद सफदर। आप देख रहे हैं मेरा चैनल हक सच का साथ कुरान एकेडमी। आज हम पढ़ेंगे तख्ती नंबर 14 और नूरानी कायदा मुकम्मल करेंगे तरतीब के साथ। आओ दोस्तों बच्चों चलते हैं सबक की तरफ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم غاد ألف لام مد زبر غال لام دو زبر لان غالن دال ألف با مد زبر داب با زبر با دابا تا دو زر تین دابتين حا ألف جيم مد زبر حاج جيم زبر جا حاجة كاف زبر كا حاجك حا ألف جيم مد زبر حاج جيم واپس جو حاجو كاف زبر كا حاجوك لام غا زبر لغ غاد ألف لام مد زبر غال لغال لام واپس لو لغالو نون زبرنا لغالون وازبر با لام غازبر لو ولو غاد ألف لام مد زبر غال ولو غال لام يازر لي ولو غالي نون زبرنا ولو غالين همزة زبر آ تابشتو آتو حا ألف جيم مد زبر حاج آتو حاج جيم وا مد نون بش جون نون يازرني آتو حاجوني وا زبر وا لام ألف زبر لا ولا تا زبر تا ولا تا حا غاد مد کڑی زبر حاو ولا تحاو غاد واپس غو ولا تحاو نون زبرنا ولا تحاوون واس غاد زبر بس صافا کڑی مد زبر صوف والصوف فا کڑی زبر فا والصفا تازرتي والصفات جيم ألف مد زبر جا همزة زبر آ جاء تا صازرتي جاءت صاد ألف قا مد زبر صاخ جاءت الصاخ خا زبر خا جاءت الصاخة تابشتو جاءت الصاخة فا زبر فا همزة زر إي فائي ذال ألف زبر ذا فإذا جيم ألف مد زبر جا فإذا جاء همزة زبر آ فإذا جاء تا تغازر تت فإذا جاءت طا ألف ما طا ألف ميم مد زبر طام ميم زبر ما فإذا جاءت الطامة تا لام بشتل فإذا جاءت الطامة كاف بابش كب فإذا جاءت الطامة الكب را كدي زبر را
فإذا جاءت الطامة الكبرى. صدق الله العظيم.